سلام l'équipe، يا درا خوتي، يا درا جماعة الخير. على بالكم على السمانة هذه كامل ما حطيت لكمش فيديو، لانه كاين كثير من خوتنا صغار اللي كانوا يجوزوا في الاختبارات ولا الامتحانات ولا les compos، وانا بالعاني جماعة تسمى شغل ما حبيتش نلهيهم على قرايتهم. وما على كل حال ان شاء الله ربي يوفقهم، ان شاء الله ربي ينجحهم ونفرحوا كامل معاهم. المهم جماعة الخير، اليوم ان شاء الله راح نكملوا مع ال part 5 تاع لعبة الرعب The Evil Within. ومن اليوم فصاعدا ان شاء الله جماعة الخير راح نسيي كل يوم نحط لكم فيديو باش تمتم نختموه اللي كيديوه ونجوزوا اللعبة اخرى. جماعة الخير خوتي العزاز، واش رايكم لو كان نسيو كل يوم ديروا فيديو؟ enfin انا نسيي كل يوم ندير لكم فيديو، واش رايكم خوتي؟ mais شنو جماعة الخير، انا واش يساعدني والحاجة اللي تشجعني bien sûr باش كل يوم نقدر ندير لكم فيديو هي الدعم تاعكم bien sûr خوتي. تسمى كان كي نشوف الدعم تاعكم حاضر انا تكون عندي القوة والشجاعة باش كل يوم نحط لكم فيديو، لانه على بالكم خوتي بلي كل يوم فيديو ماشي حاجة سهلة. mais شنو بالدعم تاعكم نلحقوا لها ان شاء الله. كل يوم فيديو منا مور رمضان ان شاء الله، يتسماك منا العيد صغير اذا كنا حيين. مفيد خوتي حنا نديرو فيها continue. عباكم بلي اقسم بالله غير les touches تاع اللعبة هذه غير نسيتهم كاع، عندي سمانه ما لعبتش هذا Evil Within. هذا Oil patch on the ground can be lit with a match. رانا حابسين في chapter 5 هكذا، هو فيه normalement 15 chapter، يتسمى كنقدروا نختموه قبل رمضان ان شاء الله. وين راني هنا؟ كنا حابسين هنا. ايه يا اخي تلاقينا مع واسمو هذاك ريفيك، بطحنا هنا هكذا جماعة. هاوليك chapter 5 inner recess 6. صح. bon هنا ال miroir هذاك اللي بعث لنا ال hospital هذاك collector، او عندنا شوية green gel، هذاك جل اخضر هذاك، تسمى نشقاو ال hospital نطلعوا شوية في ال level تاعنا. هولدي تو X، هولدي key هذاك ما عندناش les keys انفتح. شفيتوش؟ انا ما شفيتش. Necessary for me my ass. راني نشوف déjà بلي الذخيره ما كاش. bon هادي تشعل الضوء. اجرب هادي بالالقه. فرمليه ارواحي ارواحي، تعالي نحتاجك، نسحقك upgrade في ال level 10700. الله يبارك، خير كبيرة وعندنا هنايا. طلعوا له في ال abilities وفي ال weapon. Abilities واش عندنا؟ Life gauge هذه déjà طلعنا فيها 5000 بزاف. Maximum sprint time، sprint time هذه نسحقوها تسمى شغل تاع باش يجري وما يعياش، هذه نطلعوا لها 3000. ها طلع الله يربح level 2. Melee damage هذه تزيد في ال damage تاع ال melee، روح طلع. تسمى كي نضربوا بدبازي بالسلاح هكذا ماشي نتيري ونضربوا به دير damage اكثر. هذه هي syringe level 5000 بزاف. روح تشوف weapon، ماذا بيا نطلع ال damage تاع ال pistolet level 2، ماذا بيا يا جماعة. شحال قعدونا؟ 3200. Fire rate، reload هذه ثقيلة بزاف، تسمى كي نشارجيو بال pistolet نزيدو لها. صح stock واش عندنا؟ Handgun ammunition هذه شحال نرفدو رصاص، طلعوا ما تخافش قعدوا 1700. Agony bolts هادو خاي منهم. Shotgun ما يكفيش، هذه يكفي. Grenade خام grenade. Fire rate، reload time طلعناها. Clip capacity نطلعوا في الذخيره تاع شحال يرفد. روح الله يربح. صح ماشي هذه abilities ما عندنا والو، تسماك ال weapon زيدو نطلعوا في هذه وخلاص. هاي كلشي مبروك، هاي بالصحة ولا هنا، بالصحة ولا هنا خوتي، بالصحة ولا هنا. نقويو شوية détective كاستيلانو تاعنا دوكا بلا ما نقصروا مع الفرمليه هذه، نعاودو directement نروحو نكملو في المهمات تاعنا. شو déjà عيا pourtant طلعنا له في ال level تاع sprint، ماكش كاع sportif détective، تسميك شوية footing، شوية تلعب شوية بالون، شوية كره السلة، شوية كره القدم، شوية رugby، تكون sportif يا عزيزي. شنو هادي؟ شو والله غير هايل. انا شو كان قدامي ما شفتوش، بالك رصاص سلاح واسمو تاع الفليشات هذيك، معليش خير موال، حاجة نحتاجوها. جماعة قبل ما نديماري منا نعاود نتفكر برك شوية les touches طابس بهادي، السلاح بهادي. واش عندنا هنا؟ شحبات هنا والو. هنايا حبه اللي لقيناها دوكا، هادي طفي الضو، هادي باش ندخلو هنايا. هايا c'est bon، c'est réglé. هاي بصح مشكل تاع التاخير يا جماعه. هادي مفتوحه. هذا واش راح نلقاو هنا؟ يا درا كان والو هنا يا جماعه. قجر هذاك ما فيه حنشوف. اوه ذخيره، الرصاص اللي نحتاجوه. هكذا عندنا ثلاث ذخيرات، ثلاث حبات. شتا واحد جاز لا انا نتخيل. ها ما على بالي، لازم نفتشو البيبان. كاين كش وحده ويسعى. لا كنت تسمعوا فيه، كنت تسمعوا. نفتشو هاد الشومبرات الشنابر هذوك ما نلقاوش حاجه. Zombie zombie zombie. شتوه؟ اوه زوج green gel، زوج تاع 300 يعني 600 وطلعناها ل 800. هذا كبريت نصيب maximum تاع هاد العفايس لانه نحتاجوهم خاوتي، نسحقوهم l'équipe. هادي مسكره، هادي راهي barricadée، بصح لازم نجوزو نصوتيو منها. هيا هز روحك كاين زومبي. يا l'équipe والله ما شفتو، والله ما شفتو خاوتي. هذاك الشفاف ضربوه هكذا اخر راح نموت. بصح على بالكم راني مت، ها راني مت. L'équipe عاودوا لي من الاول كاع على بالكم، والله راك كرهت حياتي، عاود درت كلش وحدي دوكا. المهم هذاك الزومبي هذاك وراه اللي كان هنا، هذا green gel هز شوف. والله عاود كلش من الاول خاوتي. هنا باكي هاولي هاولي راكم داروها شفاف مشكليشن. والله المشكل كبير. وراهو خايف في ست shotgun باطل. ايوا حكمتو. وال jeu هذا صعيب بالبزاف خاوتي. وراه ها شتو هاولي لازم ديروا له هكذا هكذاك وقاسني يا اخو. شه قبضت عليه. شو نحركك هاي. والله صعيبه اللعبه هذه جماعه. تعرف كاين واحد فيكم ما قتلني بالضحك. بالكم واش قال لي خوتي؟ قال لي نتحداك تجيب ولا تجوز chapter 12 chapter 12. قلت له يا خويا ما كاش مشكل. عباكم باللي اللعبه هذه ختمتها déjà. شكون يضحك؟ شكون هنا؟ شكون يضحك؟ شنو هذا؟ ربي اتم معنى الكلمه. كنا هنا دخلنا هنا ياك؟ صح. دخلوا لل sanitaire هذيا. طواليت هذه حاشاكم. مرحاض. مرحاض هذا الذخيره والو. صفر صفر. Problème. هنا big green gel فيها 1000. بصح نسحقو الذخيره حنا l'équipe. هاي طريق. نسحقو الذخيره parce que الريفيك هذاك هو هنا برك يدور. قال لك لازم نهبط لتحت. الريفيك هذاك هو غير هنا يدور جماعه. هذه ما تكسرش. بصح كان والو لداخل يا اخو. Problème كيف نهبطو؟ صوتيو direct. هنا وين التلفاز هذا؟ كسرت التلفزيون هذا. اوه هايلك هايلك. بصح بالي كبريت هذا. شفت بالكبريت انا عطولي الذخيره انايا. شفت بالكبريت انا نحارب بالكبريت. شبوبيه هادي شوف. تخلع يا ولد خالتي. بن عمي شتا هي هادي؟ هاي ذخيره. بصح يمدو غير بثلاث حبات شريه الشريه. تقول لهم يمدونا من جيبهم. باش يطابس باش الارقه يجوز. اسمعوا هذاك الاحمر هذاك checkpoint هاي bien. الاحمر هذاك شنو؟ اسانسير. هنا على ما اظن اذا شفيت كاينه عفسه. ها كاين زومبي هنايا transparent. هاوليك هاو جاي جاي جاي. انا ما عنديش واسمو ديش ذخيره l'équipe. كيف نديتيكتيوهم هادوم؟ ها كيف نديتيكتيوهم؟ هاولي شتو. ها خلاص رصاص. ها وين راح نشوفو دوكا ديك انا هذا؟ قاعد نضرب هكذا على l'aveuglette وفرات. معليش نافيكي فيها كاش رصاص. هنا هنا والو، هنا والو ثاني والو. وهنا برك، وهنا برك يدور، وهنا برك يدور. هاوليك هاوليك شتوه شتوه. هاوليك هاوليك موت موت. توفى توفى، حبس يموت. صعيبة اللعبة هذه ومات. يحرقوا حرق حرق. عطانا green gel سخطة خير انا يا خوتي. هاي ليك وراي، هاي ليك. كوش باك كبريت، الله يرحم لكم في والديكم. هذا خير يا بيان. او زيد تاع شو لا لا تاع pistolet تلفتوها لنا كاع. او هاي ليك تاع shotgun، هذه تاع shotgun. بصح حبه وحده برك خاوتي. وش بيهم هادوما؟ طلبوا عندكم ولا وشنو؟ انا بدراهمنا يا اخي اللعبة هذه، شنو بدراهمنا؟ الله تحير يا هوبرتاي. يا درا كاين واحد اخر شفاف. هاوليك جاي، هاوليك جاي. ارواح تشوف، ارواح تعال. الله رماينا. هاوليك هاوليك شعره يتقبض عليا. وراه l'équipe l'équipe. واخاوتي مشكليشن هذه. شنو نشوف؟ مانيش نشوف. هاوليك طبع كرسي بصح وراه وراك. هاولي هاولي. اسمع هكذا ما تقلقولهمش، ها لهم غير بالعقل. ضربناه déjà بواحد shotgun. وراك هاي ما تضيعليش وقتي. هايا الوقت كالسيف. ها الاخر وقت كالسيف، الوقت كالسيف. طاح وراه زومبي شفاف. لا غاية. اي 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 قبض عليا قبض عليا. معليش انا اللي كيديوه. ها جماعة انا نتكاو عليه. هاولي تربح. هاي عينيش وعطيني green gel خليني نروح. هنا normalement l'équipe، هنا normalement نجيبو الكارطه تاع هذيك l'ascenseur. اذا شفيت غاية الغاية راهي هنا الدور، parce que l'ascenseur هذيك رحنا لها directement لقاوها مغلوقه. ذخيرة زيد لها green gel، هادو ما يتفتحوش. زيد تشوف green gel او seringue bien. نداوي بروحتينا. وراهي هاي هنا هاي. لا كما تخلط يا خو، بركة ما تخلط. هذا الفوق، هذه هي هنا. هاد البوليسي هذا عنده الكارت، هذه هي hospital key card. راكم تشوفوا ال carte magnétique هذه بها اللي نشغلوا هذاك المصعد l'ascenseur. Right هاي let's go. هاي شعل اللي تشوف برك الضو وخلينا نروحو. اللي كيبقى قاعدوش ندورو هنايا. تفتحت وحده. عباكم واش حاب يقول بلي كاين كش زومبي هنا يدور. هنا كاين زومبي شفاف. تا هو راه خرجت تلفت لي. شنو الخبير؟ حميت شوك على بالكم. وراهي خرجه وراني ندور. لا حول ولا قوة الا بالله. وين راهي؟ منا من جينا؟ لا لا منا من جينا. شتو قعدوا بينا. شو خبط في الباب. شو نخبطك بها؟ هاولي ها خسرت الرصاص تاعي على جالك باطل. شفت هايا هاك تحوس عليا. ليك الباب هذا خسرنا عليه رصاص باطل. خلاها منه خاوتي الله يستركم. قلعوا direct حنا من l'ascenseur direct. ايه ماشي اسونسير هادشي باب. من بالي مصعد. شو ال green gel شاف بالك يا ربي. 600 300 600 بصح الداخل. هاوليك الروفيك. هاوليك الروفيك. عباكم من داك هكذا تكون ذخيرة green gel قدامي ما نشوفهمش. باكي نروح ندير المونتاج باش نشوفهم. نقول يا خا كيف كانت قدامي كيما هادي وما شفتهاش. هادي داخله تاع handgun بصح مدو غير بثلاث حبات. حبه ولا الروفيك هذا واش باكا حيهبطونا لتحت ثاني. كارثه. voilà، كاين شخص هنايا فيها ال louche، هنا فيها ال louche. ايه، هنا واحد المشكل راح يصرى لنا. checkpoint، بزيادة عطاونا checkpoint. هنا واحد المشكل، راكم تشوفوا هادوما نطلو. ايه، هناك شغل لغز، هناك شغل لغز l'équipe. كاين هذاك، voilà، راهم دارونا باب. هنايا شغل لغز، ها تشوفوا الرجال. Assimilation of subject's consciousness. Initial symptoms. Sharp pain ريك، at brain ريك. stem at centered on insertion point. انا بالكم بلي كان نديرو غلطان نموتو. Gradual onset of hemorrhaging is وفاو direct. Over time, degradation of the ego generates strong suicidal tendencies. تسمى كي هدية، هذه وحدة من الزوج. تقدر تشوف هدية. Become clay, completely reshapable. راني مت، قلت لكم l'équipe، قلت لكم بلي كان نغلطو نخلصو. هنا شغل لغز، تسماك هدية لازم نعبزو هدية اللي على اليمين هكذا. نجحت العملية، طاحت عليه وماشي علينا. وشنو المشكلة؟ c'est que قعدوا ثلاثة واحد اخرين. شو الدم؟ شو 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 قعدوا زوج ولا ثلاثة واحد اخرين. قعدت لنا هادي وحدة اللي مليك. هنا يضرب، هنا يضرب، تبكي. عرفت شو جرينجر l'équipe هنا يضرب. اها صح، يلا كل واحد كنقراو هاد العفايس تعرفوا شنو نعبزوها. شنو انا ما عنديش الوقت. ضرب تشوف هادي برك، ضرب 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 ضرب. اوف مزية، قعدت وحده برك واقع خاوتي. يا سيو زهرنا، وقال انا بالي بلي ما كاش الزهر. شنو معليش، قعدت حبيبه وحده هذه كنجيبوها في الصواب سيريك. هذه هي l'équipe، كنجيبوها في الصواب رانا هايلين. ايه كاين هنا miroir حسب الموسيقى. راحت الموسيقى l'équipe. هادي هادي واش تقولوا، يمين لا يسار؟ واش بانت لكم؟ الاولى درناها يمين، deuxième يسار. راح تشوف نضربو هادي وخلاص. هاي oui oui زهر، قال لك خلطات صفا l'équipe، قال لك خلطات صفا. اسمع تقولش باك مساكش وحده، ماما c'est réglé كملناهم. هادي هي الاخرى. اها يا حفيظ. oh my God، شنو هذا؟ شنو هذا؟ ايه الباب الاخرى، هاك تشوف جرينجال انا نشوفها منها. قلت لكم خاوتي قال لك خلطها تصفى بيج جرينجال هذا على حسب سوسطا هذا. ايه كي شو سي، ايه هذا اللي كان معانا مع الاول بونواضر، كان معنا في الطوموبيل، شفيتو عليه؟ هاولي جوزيف هذا في ال peignoir. طاح لابلي، شفيتو عليه هذا خاوتي في البداية، كان معنا في المهمة الأولى كاع، شفيتو عليه. Thank God you're okay. ماهوش okay، ما شكيتش. I don't know what I am. Don't know what I am. But it's definitely not okay. It's definitely not okay قال لك. You brought me here? My God, shit. Holy shit, يصرى له. واش ما داروا له هذا على بالكم؟ What happened? My head feels like. Do you hear that? We need to get out of here. لازم نخرجوا منه. اوه جرينجال هاوليك شتاه. Yeah, I. Joseph. جوزيف دوكا نحصلو بيك على بالك. يا جوزيف يا جوزيف، لازم نداويوك تانيك جوزيف. That's much better. Much better، مليح. تهلينا فيه هاي، تقول ما تهليتش فينا ولا. يقول لك حقرتنا تانيك. ها صح، هنا ما كان والو، كاين باب من هيك وباب من هنا. Fastly جوزيف، فكرني بجوزيف السيد. احرق احرق ما تريسكيش، وعنده الدم يتسمى دوك لازم قاعدين نعسو فيه. صح روحو مليك ولا منا. ايه بصح عنده سلاح ما يعاوننا شويه. حرق احرق احرق ما تريسكيش والو. هل تشوف راني متاكد دوك نطيحو في كاش زومبي. اوه داخله تاع shotgun. Charger charger green gel. راني متاكد دوك خرجنا كاش زومبي. والو زيد شوف والو زيد شوف. اوه داخله. هز هز détective وين راهي؟ هاي لي هاد زوج لا ما فتحهم خمنا باش ما نلقاوكش الزومبي لداخل. لا اش تحسيب وقال هنا كاين هذوك ال invisibles لا الشفافين. عرفتها هاولي. هادو على الاقل راهم يبانوا. تبان لي نقلعوا لهم خاوتي، ما عندناش ذخيره باش نحاربوا هادو كاع. جوزيف ربا تسلم. جوزيف ارواح ما تخسرش السلاح تاعك. ارفد جوزيف ارواح. جوزيف طردقوا عليهم هادي. Voilà هاي هاي تتبع تتبع زيد parce que جوزيف هو عاون فيا. حركتش ما يعطونا ولا والو. ما كملت الرصاص تاعي كاع باطل. هادي هي الحكايه. والله واش خسرت كاع باطل. اش عطاو ليه؟ اروح اروح جوزيف. جوزيف خلينا منهم. جوزيف هادي وشنو؟ شنو هذا يا ولد خالتي؟ ها؟ Sophistiqué. Do you think we can get past it? Stand back. Let me see if I can disarm it. راح يديزامورسيها جوزيف، هاي bien ما يصلح شويه. يعاوننا. هاي جوزيف. ايه تماك مزيان قتلناهم، sinon كان لحقونا هنايا. ها؟ تما تحب يقول باللي او فتحها. الله فتحها جوزيف. خافش عليك جوزيف. تماك حاب يقول باللي مزيه اللي كيديناهم. هذه هي الحكايه، انا هكذا نفهمها. جوزيف هات شو نداويك شويه. طلعوا لك الدم تاعك max. اش كاين هنا تانيك؟ اوبا با با با. What is it with this sound? What is this sound? I thought it was something electronic. اوه ضرب عليا جوزيف. ايه شغل يتحكموا فيها، يتحكموا فيها على بعد. شوفوا شوفوا شويه. اضربوا بموس. قريب خنقني جيفني. جوزيف شبيك هذا يا خو؟ او داروا له كاش تشكا كيما هذاك تاع Resident Evil 4 سموه لي يضربوه تشكا بعد مات داك اسبانيولي ولا مكسيكا. I haven't been feeling well, but يا جوزيف يا. Let's just get out of here. There's something wrong with this place. كاين عفسه anormal في البلاصه هذه، حاجه باينه بلي كاين عفسه anormal. حاله راهي كارثه هنا يا حبيبي. جوزيف هيا تشونا او سلام. واقيلا هنا نهايه ال chapter، واقيلا مانيش متاكد 100%. 50-50 50-50. ما طلعنا شويه الفوق. واقيلا l'équipe كي نخرجوا من هذاك الباب. ايه كاين جبيبان المشكل. شوف خير شا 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 هذاك بريد علاش رفدو كلش. كنت تسمعوا في الموسيقى تاع اللي قلت لكم عليها، ما كان والو، كاين غير ال miroir. خلونا منو normalement كيف فتحوا هذا الباب checkpoint. واحد القصه راهي هنايا، واحد القصه راهي هنا. هذيك الطفله كانت معانا، لازم نسلكوها. كاينه واحد القصة هنايا l'équipe كيدمان. Get me out of this thing! كيدمان. Wait a minute. It's another trap. Look. إيه. لازم نسلكوها باك. شوفوا شوف السمينه هذاك، شوفوا الذخيره شفتوها. It's much more elaborate. سمعت ما طيشوا. Shit shit، جوزيف طاح خلوطه. Joseph, are you all والله ما نهاية chapter، عبالكم بلي خدمة كبيرة يتسنى فينا هنا. Better get down here. خاوتي نجيكم من الاخر، راح نسوفريو هنا. هنا راح يصرى فينا باطل، راح يصرى فينا باطل مبطل اللي كيديوه منا direct. ارواح ارواح ارواح، راحت لي حبه. ايه جوزيف راهو تحت، معليش نهبطوا لهم. وين يهبط هذا؟ يصوتي شاشة هبط عليا. هاك هاد نحرقوهم، ها تكاو عليهم l'équipe. بالفاس طلع عليا بالفاس. مورايا مورايا. How many of these things are there? كاين 70,000 واحد. شوف شوف منو يا جا détective تعيي. زيا عندي shotgun على بالكم. هاي فيه جوزيف لازم نداويه. هاي جوزيف هاي. I've still got a little fight left in me. L'équipe انا عرفت شو دخلت. عبس ايه عنده ديناميت. Out of ammo? Out of ammo. زاكر تفلق عليه تفلق عليه. شو تكا عليه المونغول. يا جوزيف علاش درنا هكذا؟ حابس نتايا جوزيف، حصل بيك دوكا. Can't keep up. احرق احرق. Bon جماعة هذه لازم نسلكوها قبل ما تموت، قبل ما تموت. ها دقيقة برك نهز واش نهز ولا ما عنديش الوقت، ما عنديش الوقت خاوتي دوك تموت. Sebastian, they're above us. ايه زادو صدمو. ارواح زيد شنطة صح. جماعة لازم نسلكو الطفلة ولو الفوق واقع كاين واحد levier ناكتيفيوه. Normalement راهم الفوق. إذا شفت غاية الغاية وشنو واش من جهة الله أعلم. بليش est-ce que منا لا منا واقع شبيبة منا. لا لا ماشي منا. سورين ارفد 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 هرابر. ما لا يتسماك حب يقول باللي راهي منا. كاش طريق واحدة أخرى. صافا عندنا كمية هائلة تاع ال green gel. هاي منا l'équipe. ها كاين هنا شغل سيلولات شفيت عليهم. هيا منا منا. ايه مغلوقة. لازم حتى نكملوهم كاع. ولا كاين واحد فيهم عنده كارطة. وراهم l'équipe؟ وراهم الديناميت؟ ها قد تشوف شقورة ما قصدوش. شحال ثقيل. ايوا. Is that it? Is that it? يعني خلاصوا. There's still something nearby. مازال. More of them on the move. مزيان يكثروا لنا الدخيل. الله الدخيلة خلوي سمينة. هذه دايرة ماسك. هذا لين ماسك. هذا لين ماسك. شوف تبي تكسر الماسك هذاك. يا جوزيف عاوني. Voilà خلينا من الشقورات. هاي bien كثروا كثروا munitions، كثروا كثروا munitions كثروا. زيد شوف. هاوليك هاوليك. سمينه وحنطز. رواح. وتكب عليك رواح. مازال هو. عندي full munitions. هاوليك هاوليك. ايوا دوك تفلق عليه. والله ما قصتو. grenade عطاني. ايوا درك لهنا نعبزو. اي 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 فلقت عليا direct. زي عندي seringue. Désamorcer. Désamorcer جوزيف. قلت لكم control panel. صح جماعة بالكم دوكا واش نديرو؟ تبع ال câblage. ورحت مقبل. عندنا الوقت عندنا الوقت. l'équipe بالوقت. راكم تشوفوا هذيك ال bassin هذيك العفسة اللي يطلع من فوق. هاي من هنايا وين كانت مغلوق؟ غنفتحوا لنا الباب. L'équipe راهي بالوقت الحية. سباك لازم ناكتيفي. وانايا شفيت باللي راهي quelque part منا من الفوق. طرطق عليك طرطق. الشح ما عندناش الوقت جماعة. جماعة والله العظيم ما عندنا الوقت. هنا كاينة حفرة هاي ليك لازم نطلع الفوق. كاين واحد ال levier هاو من هنايا normalement. هاو ليك والله هذاك بالحمر لازم نشغلوها باش ليبيريو كيدمان. هذا يا حسرة فيها كود. 22 5 22 and 5 22 و 5 22 و 5. روح شوف. ايه هاني درت 22 5. اصبر اصبر اصبر. 22 ايه هكا من تحت جماعة. هاي لك القصة زي افهم. لازم نهبط. لازم شوية الوقت خاوتي باش واحد يفهم واش كاين. المهم سلكناه كيدمن هذاك هو الصح. اوه النار. اوه طاحوا تحت الارض. صاقات. جوزيف كيدمن where are you؟ او اصبر روح ليها. تحت صحابي انا ما نخليهمش. اهبط اهبط. يا درا يا chapter مازال. مازال checkpoint طويل ال chapter هذا. وين راحوا هذا؟ شوف هذا هو اطول chapter. شنو هذا؟ وين راني انا هنا؟ كاينه باب هنا مخبيه porte secrète. شا هي؟ وين راهي؟ ما كاين والو. هاي لك هاي لك. شنو خباوها؟ صديقائي وين راكم؟ اوب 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 اوب. الهربة لمن استطاع، غير خلونا منها. كاع الوقت باش ندابز معاهم جماعة. ما نشوف فيها والو، الظلمة رانا هذا يبان شغل الدم، شغل الزيكو تاع الدم. حاشاكم. نقدر غير نرفد ال green gel هذا ونقلع. Ni plus ni moins هاي. باقي كاع وليكم. Checkpoint واحد اخر. هاي باب. خامنا خامنا ما كان والو هنا. رصاصة ما عندنا لاباس. داكش ما لقينا الجل اخضر. شو شو؟ هنا جوزيف. سمينا رواح. وتهلا فيك سمينا. هاي كيدمن. ارواح تا ارواح. رفد لي فاس و شوف شوف شوف. لا التحقوا يا. التحقوا وخلاص لي الرصاص. Are you guys all right? كيف خلاص الرصاص. Just a few bumps. We're fine. كان عندي full مقبل pourtant. كدمان حلي لنا تشوفي هذا الباب. كدمان رواحي. كدمان عبالي بلي انت لا تحلي الباب. If you hadn't come along. ايوا دوك واش نديرو جوزيف؟ عطينا حل. It looks like Yeah. the door's locked from the Right. other side. Sebastian. انه مغلق من الجهه I can lift الاخرى. this enough for Kidman to go under and open it from the other side. قلت لك لازم تهبط من تحت All right. وتفتحها من الجهه الاخرى. نطلعوا لها شويه هكذا باش نقدروا. يا دوك تجوز من تحت تفتح لنا الباب من هيك. هيا اجري اجري هاكي بال talon والله هايله انتيا. هايله المراه هذه. والله في العرس يضرب بال talon بلاصه كيما هذه. Let's get going. والله. هيا حلي حلي. هيا طلقي روحك شاد ثقيله. صحيح. We should go. ياك صح. Bon دوكا شبيبه يا درا واش يستنى فينا في هذا الغار ال tunnel هذا. I'm glad you're both all right. It's odd though. Why would they Yeah, catch you but- instead of just killing you? Maybe he didn't see me as a threat. He. هي دايما روفيك روفيك راهو يدور هنا. اوه بلعوها بلعونا بلعونا في زوج في ثلاثة بلعوهم هما ولا الثالث ورانا لحقنا لتحت الارض direct. Another one of those check doors. point بعتونا لتحت الارض direct l'équipe. بصح والله ما حب يخلص هاد ال chapter يا. اسمع الغنية هذيك تاع ال miroir على تاي منها. ما شقاوش خاوتي يا شقاوش دوكا. ماشي دوك ماشي دوك. صبروا لي كليو ال chapter هذا وما يرحمها ربي هكذا. وراهم صحابي وين داوهم؟ على حال الحكايه هنا من نفس اللوم هذا اللي تحتاج جدك. اوب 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 شتو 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 اش داروا لنا هنا؟ Démonter démonter. ها هاك هادي هاي ارواح ساعدك هكذا. عجبتك شيخ؟ عجبتك هذه شيخ؟ اي موت يا صاحبي لقيا انت حوس عليا. هيا هاك هذا تعيوا بالكبريت تاعكم بصح. هذاك السلوم هذاك اللي من تحت وين يدي على بالكم باللي ما فهمتش. هنا كاين طريق وملي كاين سلوم والله ماني عارف اذا طريق رئيسيه منا ولا من هيك. ايه هنا ما كان والو مسكر الحاله. صبر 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 هاي باب واحده اخرى. حل شوف seringue مليح راها راها استعملها direct. اوب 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 اوب. عرفتوها شكون؟ رتيلة ولات يا جدك اقسم بالله غير ولات. قلع عليها خالتي يا مغلوقة راح نموت خلاص مالا زاكا. تحرقت شه شه فيك. تحرقت شه وحلونا الباب هذه. شنو من خرجت منها l'équipe؟ اوه هذه تكسر bien. لقاو فيها كي وراي وراي. دا هذاك ال corbeau. ترك ترك والو والو. زدت وحده وخلاص. ها والو زدت شو وحده. اي والله. كملت كاع الرصاص تاعي. والله ما حكمته. هاي ليك، هاي عنديش الوقت. كان نلعب وحدي خوتي، نصبر عليها ونحكمها. انا كملت déjà كاع الذخيره كانت عندي. Checkpoint. Disparat الباب هذيك. و déjà هنايا راح نضربوا مع هذيك الرتيله. عبالكم بها انتم، ما بالكمش بها، انا على بالي بها. والله راح نضربوا معاه هنايا خوتي. دقيقة باك نيكيبي هاد les grenades. هادو ما هادو. والله راح تصرا فينا هنايا، راح يصرا فينا الباطل. شتو لازم تجيبو هذيك هنايا ونطلقوها هنا. رتيلة هذيك. كنقول لكم شنو يستنى فينا هنا يا خوتي، تكذبوا. والله غير تكذبوا. كنقول لكم شنو يستنى فينا هنا. ايه بصح وين راهي؟ لا هنا نتلاقاو بها. لا ماشي هنا راح نلقاها دوك. هادي هي équipe وين راهي؟ هاي ليك توا، روحي نتهلا فيك، روحي. هيا جاتني من هيك مرحية هاكي مرحية. شتوها وين جات؟ وراهي وراهي. اوب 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 اوب. خطير الامر هنا، خطير. اعطاو لي 10 حبات مزيان. هاي لك هاي لك. L'équipe عبالكم لازم ندوها. الواحد تشوف هنا وراهي l'équipe، وين راكي؟ هاي لك هاي لك، ارواح زيدي شويه، زيدي زيدي. هاكي cadeau من عندي، هاي عطيت لها cadeau في الشباب خوتي، في الشباب cadeau في البيوتي. شو وين جات؟ تتغدى بهاد les cadavres على بالكم. صح نهبطوها هنايا. ارواحي ارواحي، نجيبوها هنا l'équipe. ارواحي تشوف. ريحي لتما، ريحي لتما. هاي تحركي، هاي تصوتي تصوتي. شو وين خرجت؟ صاير تغدى بهادو ما المشكل. اوه صعيبة هادي. هابا صعيبة هادي l'équipe. لازم نشوطوها هنا وخلاص. ارواح عاودوا لها حبيبه هنايا. هيا تعالي. L'équipe وراهي؟ شو وين جات؟ جات بالسلوم يا جدك. هبط. باقي كملناها. كملناها. اوف اوف اوف، parce que vrai الصامطه واعره. الضربة الاولى جبناها يا مزيه. مفيد حلوا لنا واحد الطريق، حلوا لنا واحد الطريق الشبيبة هذه، واقيل على ما اظن هذه. لا لا، ماشي هي، بس على كل حال مزية هبطونا هنا، parce que شوفوا واش عطاتنا green gel. شوفوا شوفوا، شفتوا واش قريب عطينا 8000 green gel يا جدك. Bon، ومازال ما ماتش، واقي نعاودو نتلاقاو بها. تشفيت مليح مليح، مازال نزيدو نتلاقاو بها. فايدة والحاصول طريق هذاك يفتحوها لنا، وين راهي؟ هذا واش انا نحوس انا. هيا وين راهي الطريق اللي فتحوها لنا؟ ماشي هادي par hasard. قيلا هادي يا قيلا يا l'équipe. ولا لا، ما شكيتش. سبحان الله، وين راهي الطريق هادي؟ هاي لك جماعة، هاي لك. هنا برك قدامنا. طردقوا هاد الصنادق. نلقاو فيها munitions. جا الأخضر والو. معليش فيها بركة. Checkpoint آخر. أوب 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 أوب. شكون هذا؟ Subject's case history cites developmental delays. Indicates issues with communication. اقسم بالله غير اطول chapter. Repetitive behaviors. Signs of synesthesia reported. Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli. Pattern adaptiveness. راح تخرج. You be what I've been فرد searching بزهنة for all ثانية. these years. And under my own nose. صح. Unbelievable. Unbelievable. There can be no mistake. This one is compatible. شكون هذا؟ مش هذاك ليسلي؟ Checkpoint. قلت لكم واقيلا فرد بزهنا l'équipe. What in the hell? What in the hell is that? قول مخ. قول مخ رابطينه بالسلك. شتو؟ شتو ولا لا؟ Est-ce que شتو ولا لا؟ فلقو فلقو قبل ما يفلقك. ما ماتش، ها؟ ما مات يا. لازم ديبرونشيهم واحد بواحد. ورا ال deuxième هذاك طيحتو الارض. اروح جر نحو لهم ال câblage هذا. كيف قعد غير هذا؟ اروح اروح لاصو لاصو بوم بعدها بوم. الحمد لله chapter 5 clear. الحمد لله خوتي. صعيب chapter هذا بصح بيناتنا خوتي، ها والله غير صعيب وطويل بالبزاف. المهم جماعة الخير نعاودو نتلاقاو غدا ان شاء الله في نفس الوقت، يعني جوايه 7:30 8. وتهلاو في رواحتكم. تشاو.